اللهم اغفر لوالدينا وارحمهما كما ربونا صغارا. اللهم واشفهم بشفائك، داوهم بدوائك، امسح عليهم بيمينك الشافية المعافية، وجميع مرضى المسلمين اللهم ومن مات منهم فاجعله في أعلى عليين مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا. اللهم صل وسلم على نبينا محمد. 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 اللهم اغفر لوالدينا وارحمهما كما ربونا صغارا. اللهم جازهم عنا خير ما جازيت به والدا عن ولده. اللهم واشفهم بشفائك، داوهم بدوائك، امسح عليهم بيمينك الشافية المعافية. اللهم ومن مات منهم فاجعله في أعلى عليين مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا، وجميع موتى المسلمين. اللهم اجعلنا فيه لك من الشاكرين، فيه لك من الذاكرين، فيه لك من المنيبين، فيه لك من المخبتين الطائعين التائبين العائدين إليك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك عيشة غنية وميتة سوية ومردا جميلا إليك، ومردا جميلا إليك، ومردا جميلا إليك. اللهم عليك بالسحرة والمشعوذين وجند إبليس أجمعين. اللهم اكفنا شرهم، واكفنا شر الحاسدين والحاقدين والعائنين، وأبطل أثرهم ورد مكرهم. إلهنا وقفنا بين يديك مقبلين عليك، متضرعين إليك، راجين لما لديك. اللهم لا تعرض بوجهك الكريم عنا، وعافنا واعف عنا، واقبلنا وتجاوز عنا. املأ قلوبنا حبا لك، املأ قلوبنا حبا لك، املأ قلوبنا حبا لك، وخشية منك وشوقا إليك. اجعلنا ممن هدى واهتدى، وسبقت لهم منك الحسنى، ولا تجعلنا ممن ضل وغوى، وضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا. اللهم اشف جراح إخواننا في كل حي في فلسطين. اللهم تقبل من مات منهم شهيدا. اللهم وفرج هم المهمومين، ونفس كرب المكروبين،
وفك أسر المأسورين. اللهم يا رحمن يا رحيم، اللهم احفظ أهلنا وأحبابنا في فلسطين. اللهم كن لهم ولا تكن عليهم. اللهم احرسهم بعينك التي لا تنام، واكفهم بركنك الذي لا يرام، واحفظهم بعزك الذي لا يضام. اللهم واكلأهم بالليل والنهار برحمتك يا أرحم الراحمين.